في الفيديو الدراري غادي نهضر على لوردر ديال ليليمون وسط ان جروب. غادي ناخذ سوا جي ان groupe, j'ai menu de la multiplication et A appartient à G. On dit que A est d'ordre fini s'il existe واحد K, un entier supérieur strict à 0 tel que AK égale à E. انايا راه عندي بوان multiplication ولا كانت عندي لاديسيون الا كان جي ان جروب اديتيف خاصني نلقى واحد K un entier strictement supérieur à 0 tel que K fois A égal à l'élément neutre اللي تيكون غالبا الزيرو. غادي نشوفوا دي زيكزامبل هنايا. المهم هنايا تنقولوا لوردر اي فيني الا لقينا واحد كا تيل كو ا كا ايكال ا كو او ولا كا فوا ا ايكال ا 0 جي، ولكن كنقولوا بان لوردر ديال ا هو كا الا كان كا هو البلو بوتي اونتيي كا تيل كو ا كا ايكال ا او. لوردر ديال ا هو ام الا كان ام هو البلو petit entier tel que a à la puissance m égale à 1. غادي نشوفوا دي زيكزامبل هنايا عندكم في الكود. غادي ناخذ هذيك زد 6 قال لك شنو هو لوردر ديال لا كلاس ديال جوج. هنايا نتوما زد 6 راه ما عطاكش لا لوا، يعني زد 6 راه معروف خصك تكون عارفو جروب اديتيف بور لاديسيون، يعني غادي نخدم هاد الديفينيسيون هذا. لوردر ديال جوج غادي نقلب على لو بلو بوتي، جو شيرش لو بلو بوتي اونتيي k tel que k fois 2 égale à la classe ديال 0. l'élément neutre ديال زد 6 هو لا كلاس ديال 0 لان جروب بور لاديسيون. خاصني نقلب على البلو بوتي اونتيي k tel que k fois 2 égale à 0. نبداو على بعض. Donc 1 fois la classe ديال جوج est différent de la classe 0 لان هي la classe ديال 2. 2 fois la classe ديال 2 est différent de 0. ولكن 3 fois la classe ديال 2 هي la classe ديال 6 و la classe ديال 6 في زد 6 راه هي 0. دونك لوردر ديال جوج هو 3. كاين عاوتاني واحد ليكزومبل قال لك U5 قلنا هو الجروب ديال لي زانفيرسيبل ديال زد 5. قال لك عطيني لوردر ديال جوج. هنايا هاد U5 هذا قلنا جروب ملتيبليكاتيف، جروب بور لا ملتيبليكاسيون، يعني غادي نخدم هاد الديفينيسيون هذا. دونك جو شيرش لو بلو بوتي entier k tel que 2 à la puissance k égale à l'élément neutre اللي هو لا كلاس ديال واحد لان جروب قلنا ملتيبليكاتيف. غادي نقلبو قلنا جوج à la puissance واحد différent de 1. جوج à la puissance 2 la classe ديال 4 différent de 1. la classe ديال 3 اللي هي 8 différent de 1. mais la classe ديال 4 2 à la puissance 4 اللي هي 16 modulo 5 راه هي 1. هذه كتعطينا 1. دونك لوردر ديال جوج هو 4. غادي نشوفو دي زيكزامبل اخرى في اس ان. دابا غادي نعطيو ليكزامبل ديال اس ان الجروب سيميتريك. غادي نشوفو لوردر ديال ترانسبوزيسيون 1 2. غادي نقلبو على البلو بوتي اونتيي. لوردر هو البلو بوتي اونتيي k tel que واحد جوج k égale à l'identité. غادي نجربو واحد جوج واحد الا كان k واحد راه ما تعطينا والو، الا خدينا جوج واحد على جوج غنكومبوزيها مع واحد على جوج. قلنا ليماج ديال واحد هي جوج وليماج ديال جوج هي واحد، مزيان، وليماج ديال جوج هي واحد وليماج ديال واحد هي جوج، دونك هي ليدونتيتي. دونك لوردر ديال ترانسبوزيسيون واحد جوج راه هي جوج. وديما عقلوا شوفوا لوردر ديال اي ترانسبوزيسيون اي جي راه هو 2. عاوتاني لوردر ديال السيكل الا خدينا ان سيكل سي دو تاي ار، هادي اللي تعجبكم. لوردر ديال سي هو لا طاي ديال السيكل. لوردر ديال لوردر دان سيكل انا نكتبها لكم
égal à sa taille. هنايا شنو هي لا طاي ديال هاد السيكل هذا؟ راه هي ار. دونك لوردر ديال سي هي ار. وهي راه باينه. شوف الا ليماج ديال اي واحد هي اي جوج. الا خدينا هنايا او كاري راه كنزيدو بدو با. دونك ليماج ديال اي واحد هي اي جوج و اي جوج غيصيفط مع اي ثلاثه. دونك ليماج ديال اي ثلاثه هي اي ثلاثه. دونك الا بغينا نوصلو من اي ان حتى لاي ار راه خصنا نرفعو الار. لا الار باش نوصلو لاي ان. دونك ما عليناش ليكزامبل ديال لوردر ديال 1 2 3 هذا سيكل دو تاي 3. دونك انا غمض عيني وغادي نقول 3. لوردر ديال مثلا 2 3 5 4 لوردر ديال هذا السيكل هذا شحال هو لا طاي 1 2 3 4. نشوفو دوطر اكزامبل. غادي ناخد جي ال 2 الجروب دي ماتريس سيميتري كاري انفيرسيبل باردون. الجروب دي ماتريس كاري انفيرسيبل افالور دون ار. غادي نحسب l'ordre ديال موان اي. Je cherche le plus petit entier k tel que moins i à la puissance k. غادي يعطينا ليليمون نوتر في الجي ال 2 راه هو i. هي 1 0 0 1. دونك moins 1 à la puissance 1 راه ديفيرون دو i. ولكن moins 1 au carré راه كتعطينا i. دونك l'ordre ديال moins 1 الموان i راه هو جوج. حيت جوج هو البلو بوتي اونتيي اللي تيعطينا ليدونتيتي اللي هو ليليمون النوتر. قلنا شنا جي ال 2 ماتريس كاري انفيرسيبل. نشوفو لوردر ديال هاد ليليمون هذا. لوردر ديال 1 0 0 2 هنايا في جي ال 2 لونسومبل ديال ماتريس كاري انفيرسيبل. كنقلبو على البلو بوتي اونتيي ك تيل كو 1 0 0 2 ك يعطينا ليدونتيتي. واخا نحسبو شويه علينا نشوفو. عندنا هادي بعدا واش كاينه لان راه ما كايناش. هاد 1 0 0 2 لا بويسونس ك عندنا هي لا بويسونس كنديرو لي زيليمون دياغونو ا 1 0 0 2 ك. ولكن هذا راه ما عمرو ما يساوي لا ماتريس ايدونتيتي. علاش؟ لان 2 لا بويسونس ك ما كاين حتى ك اللي غادي ندير ليه اللي نديرو بويسونس دو 2 ويعطيني 1. دونك كيلكو سوا ك supérieur à 0 l'ordre pardon il y a la puissance هادي نوضعها شويه نسميها ا ولا شي حاجه ولا نكتبها هكا 1 0 0 2 ك est différent de l'identité. Quel que soit k supérieur à 0 راه ما كاين حتى ك اللي غادي يعطينا l'identité. دونك l'ordre ديال هذا 1 0 0 2 هو l'ordre infini. غادي ناخذ في زد. كنعرفوا زد est un groupe pour l'addition. غادي ناخذ واحد ان ديفيرون دو 0 ان ابارتيان زد. شنو هو l'ordre ديال ان؟ قلنا ان راه ديفيرون 0. l'ordre ديال ان هو le plus petit entier k supérieur à 0 tel que k fois n غادي يعطينا ليليمون نوتر اللي هو 0. اور quel que soit k supérieur à 0 راه ما كاين حتى ك اللي غادي نضربو في ان نون نول وغادي يعطينا 0. quel que soit k هادي راه ديفيرون 0. دونك l'ordre ديال ان راه هو لانفيني. دون زد ان هذا حتى هو راه جروب اديتيف. شنو هو l'ordre ديال ان؟ لا كلاس ديال واحد. كنعرفو بان ان فوا ان راه هي لا كلاس ديال ان ولا كلاس ديال ان في زد ان راه هي ليليمون نوتر اللي هي 0. دونك l'ordre ديال ان هو ان. عقلوا الدراري غادي ندير لكم دابا
نتبعو معايا شنو هو. قلنا من تيكون بحال دابا عقلوا على ليكزامبل ديال زد 6. قلنا زد 6 سي ان جروب بور لاديسيون، و U5 هو الجروب ديال لي زانفيرسيبل ديال زد 5. راه كنا شفناه في لي رابيل. هذا اي ان جروب بور لا ملتيبليكاسيون. نقلبوا على لوردر ديال الجوج. هنايا est un groupe additif, donc je cherche le plus petit entier K tel que K fois 2 égale l'élément neutre. L'élément neutre هنايا في Z6 راه هو لا كلاس ديال 0. وهنايا groupe عندي multiplicatif, donc je cherche le plus petit entier K supérieur à 0 tel que 2 à la puissance K égal à l'élément neutre اللي هو لا كلاس ديال الواحد. دونك اجي نخدمو على هنايا شنو هو البلو بوتي اونتي كا سوبيريور ستريكشن 0 تيل كو كا فوا 2 ايكال 0. ما كاينش الزيرو غادي نبداو بواحد. عندي واحد فوا جوج ديفيرون دو 0، جوج فوا جوج ديفيرون دو لا كلاس 0، 3 فوا 2 ايكال على لا كلاس 6، و 6 زائد 6 راه هي لا كلاس 0. دونك لوردر ديال جوج هو 3. وهنايا عندي غادي نبدا بواحد جوج على la classe ديال 2 à la puissance 1 راه différente de 1. la classe ديال 2 au carré modulo 5 راه هي moins 1 différente de 1. و la classe ديال 2 4. دونك l'ordre ديال جوج هي 4. دونك عافاكم عقلوا هاد لا لوا، هاد الديفينيسيون هادي راه على حساب لا لوا. الا كان جروب اديتيف راه كتولي ك فوا 2 ك فوا l'élément égale l'élément neutre، ولا 2 على بيسونس كامل كيكون الجروب ملتيبليكاتيف ايكال ليليمون نوتر ديال داك الجروب. نتمنى تكونوا فهمتوا. الا ما فهمتوش راه الله غالب، راه شفنا كاع لي زيكزامبل. ما عندي ما نزيد الصراحه.